واش صرا في بليده؟ ما انا هذيك الليلة خلاص شغل نسيت كلش واش صرا لي ولا ما على باليش، parce que انا جيت جايز ما عيطوا لي اللي كانوا تما، ما كنتش حاب، ما كنتش moralement، ما كنتش bien، ما كنتش حاب نهضر. واحد ما على باليش شكون قال كلمة انا ما عجبتنيش. انت ما عرفتوش؟ ما شغل ما عرفتش وما حاولش نعرف. خسرات غلطه وسمح بيناتنا. انا juste هذيك الكلمة ما خرجتش من عند، بكل صراحة هذيك الكلمة ما خرجتش من عند اللي كانوا اللي عيطوا لي باش ندير سالفي، خرجت من عند واحد صحفي، parce que انا جزت على الصحفيين عيطوا لي قدموا لي الميكرو هكا، انا جزت بعد غير جزت قال لي هذيك الكلمة اللي ما نقدرش نعاود نقولها، هذا كلام الشارع. جزت ومن بعد ما حبيتش نعاود نولي، رحت. واش راح دير؟ bien sûr بلي نكمل في الطريق تاعي، ماشي هذه اللي راح ترجعني l'arrière نقعد نخمم فيها كاع. بالعكس انا هذه تزيد لي courage ونزيد نخدم. هذه عاد تزيد باش نزيد نبين هذا الكلام هذا ماشي هو اللي يهبطني ويطيح لي ال moral، هذا هو عاد اللي يزيد لي انا. و normal كلمة صرات. الصح اخويا، ميرسي.